هذا التليفون هو ارخص تليفون بهاي المواصفات. itel Vision 3 بمواصفات اساسية، 4 RAM، 64 جيجا مع بعض. دبوس شريحة مع cover بلاستيكي. تليفون بنحطه على جنب، charger بقلب العلبة 18 واط fast charge، كيبل الشحن من Type A الى مايكرو، واكيد السماعات بشكل كتير انيق وبالمنفذ التقليدي. نرجع على التليفون. طبعا التليفون عم يجي بلون جذاب جدا مع بصمة خلفية وظهر بلاستيكي، عم يجي بكاميرتين خلفيات، كاميرا اساسية 8 ميجا بكسل، وما بننسى ان التليفون عم يجي ببطاريه 5000 ملي امبير عملاقة، وكل هذا التليفون بسعر ما يقارب ال 100 دولار فقط. طبعا سالوني بالتعليقات شو بتحبوا تعرفوا اكثر عن هذا التليفون، واكيد في مراجعه كاملة على اليوتيوب حتنزل قريبا. ما تنسى تعمل like و share، واكيد تابعنا.